السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد السم ديال هاد البرد؟ اليوم البنات بغيت نقترح انا ندير معكم واحد الفكرة عرفتي زوينة البنات. يعني كنبقاو نصبنوا واحد المدة في الماكينة ديال الصابون، وهاد البلاصة البنات راه حنا ما كنحلوهاش، وبخطرات كتبقى الماكينة كتطلق لكم الريحة ديال الوسخ. واليوم ما بغيت نفتحها، شحال هذه ما فتحتها، راه شي عام دابا البنات ما فتحتها. واليوم جاتني فكره، قلت شميت الريحة عندي في الماكينه، قلت ارا نفتحها، وبغيت نفتحها معكم البنات وغادي تشوفوا شنو كيكون في وسط منها. هانتوما معايا غادي نجيبوا البنات واحد، غنفرشوا واحد السربيته هنا ولا جفاف، غادي نحلوها. انا راه بديت كنحلها البنات وليت هذا صافي. وغادي تشدوا هذه وتبقاو تطوروها بحال هكا. هانتوما شوفوا البنات كي ولات بال calcaire. هانتوما شوفوا عرفتي كاع ال calcaire، شوفوا يبس عليها البنات. هانتوما عرفتي هاد البلاصة راه خطيرة البنات، كتبقى تجمع الوسخ. هانتوما شوفوا ال calcaire، هانتوما وراه كيكون فيها الماء. دائما ديروا شي جفاف هنا باش ما كيبقاش يهبط داك الماء. هانتوما شوفوا الماء هو بدا كيهبط صافي. وغادي تزولوا هادشي هكا، غتجيبوا واحد الباله بحال هكا وغتلصقوها هنا، وغتحاولوا البنات غتحاولوا تخويو. شتي البنات كاع ال calcaire كيتجمع بحال هكا. شوفوا شحال ديال ال calcaire البنات، هانتوما شوفوا راه بحال هكا، راه غادي تبوشى ليكم وما غتبقاش تدوز الماء. عرفتي البنات راه ولات حالتها، نتوما غتنقيوها مزيان. هانتوما البنات هكا بواحد الموس، وغادي تجيبوا البنات انا غتنقيوها هكا مزيان. انا راه ما عنديش، انا راه غير بغيت نحلها. حتى غادي نجيب الخل، غتجيبوا قرعه ديال الخل الابيض وخميره ولا داك واحد سميتو تلف ليا مشات ليا على لساني كاع صافي. وكديروها وسط منها وتخدموها البنات مزيان. عرفتي البنات هادشي ولا قاصح، من الاحسن بنادم البنات على القلة واحد مرة في الشهر بنادم يراقبها بحال هكا. عرفتي راه حتى شي حاجة، ها نتوما دقيق هذا كيكون منبت في شي حاجة حتى هو هبط هنا. وغادي نجيبو هاد ال tuyau البنات حتى هو نزول هذا. شوفوا البنات شحال فيها، شوفوا شحال ديال ال calcaire. هانتوما مرة بنادم وحط على القلة واحد 6 شهور، ما تحلوش دائما باش ما تفوراش ليكم، فهمتوا البنات؟ ما تحلوهاش دائما. انا دابا راه شي عام دابا هادي ما حليتها، وشوفوا كي ولات دايرة. راه نيت تشموا الريحة في الماكينة، تحلوها كتكون الماكينة مسدودة، تحلوها وتشموا فيها الريحة، عرفوا راه شي حاجة هبطات لهنا. راه اي حاجة كتهبط لهنايا، تهبطات لكم هنا. انا ما هبط لي حتى شي حاجة، درت ليا غير ال calcaire، حتى حاجة ما هبطات ليا. راه اي حاجة كتهبط من الماكينة كتخليو شي حاجة هكا في السراول، اي حاجة كتجبروها كتهبط لهنا، حيت كاينه هنا الثقبه البنات. ها نتوما شوفوا حتى هي عامرة، ها نتوما حتى هي عامرة. او عرفتي على حجر فيها شي حاجة، فيها شي حاجة البنات، فيها عرفتي كبيرة شي حاجة، شي حاجة يا البنات فيها، ما عرفتهاش شنو هي، ما عنديش كندير نزولها. عرفتي شي حاجة كبيرة، ما عرفتش واش ال calcaire ولا ما عرفتش. مع جات الطيرة هنا، هنسمعوا البنات، سمعوا كي كتكلم. ها نتوما والله الا كتكلم، عرفتي شي حاجة يا البنات، ما عرفتش شي كيكونوا الدراري كيديروا شي حاجة ف مشات هبطات، ما بقاتش هبطات. دابا انا غنخدمها غادي تهبط. غنغسل يديا البنات ونرجع معاكم باش نحل هذاك ال tuyau. دابا البنات غنجبد هاد ال tuyau حتى هو بحال هكا، هانتوما شوفوا حتى هو، غنحاول نحلو دوروا بحال هكا البنات، بقاو دوروا حتى يتحل ليكم. عرفتي مع البرد البنات يدي كاع ما كنقدر نحل بيهم، ما بغاش يتحل ليا البنات والو، ما بغاش يتحل ليا. نتوما حاولوا معاه غير شوية بشوية. بغيتو ما ها هو البنات، يعني هو نقي البنات، هانتوما ما فيه والو، هانتوما ما فيه والو، يعني ما كيوصليش لهذا الوسخ. يعني تا هو بخطاس كتكون فيه شي ريحه. دابا هانتوما ما فيه والو البنات. هو هذه البنات دفعوا ودوروا هكا، دفعوا ودوروا، هانتوما البنات شفتوا صافي. وغترجعوها لهاد البلايصه ديالها بحال هكا، وهاد البلايصه غتحاولوا تنقيوها البنات. ما تغفلوش عليها كي غفلت عليها انا البنات. مرة مع التيد كيدير الكركير، حيت هذا راه غادي تبوشو. غتبقى صراحة نجبر بخطات الماء دايز ليا، ولكن ما كنعرفش منين. غنجيب شوية د الماء بحال هكا وغادي ندير شحال كيهبط الوسخ. هانتوما البنات، يعني ما تخافوش منها. ومني تاني غتمسحوها تنشفوها مزيان. هانتوما دائما راقبوها البنات، ما تخليوش هاد الكركر هنا تكون ليكم، حيت الا تكون هنا بزاف غادي تسد هاد. هذا تا هو البنات غادي نقية، شوفوا كي ولا داير. هانتوما شوفوا حتى من الخيوطه يبسو هنا. هانتوما البنات شتي هذوك التقيبات اللي عندها كيدوزوا الماء هنا ويدوزوهم هنا. هانتوما تسدوا بالكركر. ها شفتوهم، ها هما شوف هذه دايزه فيه شي حاجة. هانتي هذه بحال شي قراصه مهرسه ولا ها طرف ديال شي حاجة. هذا هانتوما شوف هذه الصوفه. يعني هادشي البنات ما خصناش نغفلوا عليه بصراحة الله. هانتوما يعني حتى هي غادي نكرطها مزيان وغادي نحاول نغسلها مزيان وعاد نرجعها. هانتوما البنات شوفوا شحال ديال دائما البنات هاد الماكينة نقيوها بحال هكا، يعني باش تبقى لكم الماكينة ديالكم نقية وزوينه كتصبنوا فيها ما كتطلق لكمش الريحة. انا واخا ما كتطلقش شي ريحه، ما فيهاش شي حاجة، فهمتوا البنات؟ انتم ما فيهاش شي حاجة غير الكركير ديال انا كنحاول عرفتي محتفظة عليها. هانتوما غير الكركير ما عنديش فيها شي حاجة طايحة، شي خيط ولا شي حاجة غادي يجمع الريحة وداكشي، ما كاينش غير الكركير صافي. هانتوما انا غنغسلها دابا ونرجع معكم. دابا البنات غنحاول ننظفها مزيان بواحد شوية ديال التيد وجافيل، وغادي نخشي هاد الحلفه بحال هكا بحال هكا البنات، ونغسلها مزيان. بان ليا فيها الكركر نقشرها بالموس بحال هكا، نجيب واحد الموس نقشرها مزيان. هادي البنات راني غسلتها، يعني عييت ما نكرط فيها، عرفتي لبست داكشي بحال اللي درتي لها ما عاد شنو البنات، عرفتي ها تشوفوا بحال هكا كنخاف نضرب يدو بالموس، عرفتي يبس البنات ما تغفلوش عليها، غير بشوية بشوية تقبوها ولا شي حاجة. صافي دابا غادي نمسحها مزيان بحال هادي هكا. هادي خلاص مزيان، هكا باش ما يبقاش فيها داك الوسخ. عرفتي البنات راني جالسة على ركابيه وخدامه نغسل فيها. هانتوما البنات تمسحوها مزيان. درت هاد الباله زعما باش تشد ليا الماء، ساعة ما شدت ليا والو. باش ما تهرسوش هاد البيبه هادي. دابا البنات هانتوما شوفوا، ها هي في عندها التقيبه هنا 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 فين كاينه، يعني باش البنات كيف ترجع. دابا غنحاول نمسحها. صافي البنات وغادي نرجعها، وحاولوا البنات تزيروها مزيان، حيت الا ما زيرتوهاش مزيان راها غتبقى تطلق لكم الماء. حاولوا تزيروها مزيان البنات. صافي دابا راه زيرتها مزيان، حيت الا ما كانتش مقاده وما دخلتش مقاده راه كتبقى هاد الماكينة البنات اللي عمرها سلعه مسكينه راه صبرات معايا. وانا البنات والله ما كنقيها بزاف، مرة يعني بغيت اليوم زعما نقيها، بغيت نشاركها مع خوتي وخواتاتي، حيت شحال كاينه من اخت كتكون غافله كتشم الماكينة ديالها فيها الريحة ولكن ما عارفاش منين. فهمتوا البنات؟ ما كتكونش عارفاها منين. ها منين البنات، انا واحد الخطرة كانت خسرت ليا الثلاجة وبقينا كنهضروا هكا، وهو يقول لي واحد المعلم راه هاد البلاصة خصك تبقى تحليها مرة راه كتكون كتجمع الوسخ. وفعلا تما بقيت كنحلها، ودابا شحال ما حليتها. ودابا قلت نشاركو مع الاخوات، يعني شحال من واحد يعني اللي عارف شي فائدة يشاركها مع خوتو وخواتاتو وصافي. دابا البنات غادي ندوز لهنا. هاد الجلدة حتى هي البنات، حتى هي راه كتكون موسخه وحتى هي راه كتشد الوسخ. ها نتوما البنات، ها شوفوا حتى من السكوتش لاصق فيها، يعني انا ديما موسخه. انايا انا فيما كنصبن البنات كنخليها محلولة ما كنسدهاش. هانتوما كاينين عرفتي شي ماكينات يا ربي السلام. انا هاد الماكينة البنات عندي دابا شنو نقول لكم، راه عندها شي شحال بقيت كاع عاقلة من 2011 انا ما خفتش نكذب. المهم غتكون عندها دابا شي 11 عام البنات. هاد البلاصة حتى هي ندوزو نحكوها بحال هكا. هانتوما البنات من 2011 هاد الماكينة هي عندي البنات دابا شي مده شي 15، والله ما بقيت عاقلة. المهم مده هادي، المهم هي راه فايته 11 عام البنات. هاد الماكينة عندي 11 عام غتكون عندها هاد الماكينة. صافي ومن الداخل راه غاسله راسها براسها، هانتوما يعني نقية. يعني البنات انا غير كنصبن بها صافي كنحلها. هي الا بغيتيها ما تغملكش هاد الجلدة البنات، حلوها غير صبنوا بها وحلوها، حيت اللي كيخلوها مسدودة كتغمل ليهم البنات، كتولي عرفتي حالتها ما تقدروش تشوفوا فيها. هانتوما البنات الحمد لله راه عندي عرفتي معذبة معاها. هانتوما صافي دابا غادي ندير فيها الماء ونخليها تدور. هانتوما البنات ترى بقوة الالوان داكشي فهمتوا، وكتكون شي حاجة ولادي كيديروا ليا فيها السبرديلات، كيصبروا ليا فيها السبرديلات، يعني ديك الرملة وداكشي راه كتدخل فيها البنات. هانتوما الحمد لله نقية ماشي شي وساخ فيها، راه يعني راه مده راه عمر. ملي كانت بنتي عندها يلاه كانت بنتي عندها عام فاش شريتها، دابا بنتي تبارك الله 11 عام راه كتقرا في السابعة دابا. ايوا الحمد لله الحاجة الواحد يحتفظ عليها وصافي. دابا غندوز ندير فيها شوية ديال التيد. نتوما البنات دابا غندير فيها شوية ديال التيد بحال هكا هانتوما، وغندير فيها شوية ديال الجافيل حتى لغدا نخرج ونجيب الخل نديرو فيها. غندير فيها البنات واحد الساشي ديال الخميره ديال الحلوة حتى هي كتحيد هاد الكاركير. صافي البنات وغادي ندورها، غنسدها وندورها. هانتوما البنات، دابا راهي خدمات. وهاد البلاصة ديال حتى هي البنات ما تغفلوش عليها، حتى هي حكوها، حتى هي انا ما كنديرش فيها بزاف، انا كندير التيد هنا، كنت كنديرو هنا حتى هي دارت ليا ال calcaire وليت كنديرو هنايا. دابا صافي غادي تشلل وغتخوي داك الماء الموسخ وداك الشيء، صافي وغادي نحبس. وانا دائما البنات كنشري لهم غطاوات، كنشري لها غطا بحال هكا، يعني ملي كيخسر كيتوسخ داك الشيء صافي كنحيدو، صافي كنغطيها، كتبقى ديما محتفظة، ما كتقاس لا بماء لا حتى شي حاجه، ما كتصدى ما حتى شي حاجه. كاينين اللي داروها غير عام وعامين وراه مشات ليهم الماكينه، ما بقاتش، خسرات. المهم البنات، عجبتكم الطريقة بارطاجيو، ديروا like، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا. وقبلوا على هذه الفكرة ديالي شاركتها معكم، وما تنساوليش واحد البصيمه عافاكم. الى اللقاء، الى فيديو لاحق ان شاء الله بحول الله، مع السلامه. دابا البنات غنخدمها باش تشلل، تهبط داك الوسخ، غنديرها غير على 15. هانتوما البنات، صافي غنديرها على 15 باش تشلل ليا. هانتوما كتخوي الماء، درت فيها واحد الفوطه، درت فيها شوية ديال الجافيل وشوية ديال مسحوق الغسيل وواحد الفوطه باش يعني تحرك مزيان وتغسل. هانتوما البنات، غادي خدمتها غير ل 15 دقيقة، يعني غير دوره خفيفة غتشلل دغيا. هانتوما شوفوا، يعني الماء راه كما كتشوفوا فيها الماء نقي. تنجيب الخل ان شاء الله نديرو فيه، غتسالي وغادي نوريكم تشوفوا النقاوه ديالها. هانتوما شوفوا، هانتوما شفتوا يعني الماء نقي. هاهي البنات بعد ما سالات، هانتوما يعني شي غموليه ولا شي حاجة، يعني عادي البنات. هانتوما الفوطه ناشفة، ايوا صافي. عجبتكم الطريقة بارطاجيو، ديروا like وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم.